نعم، نبيلة معا فيها ثنائي في مفرد، انتم ثنائي معا. نعم. نعم. هي معا وحنا معا. نعم، معا وغتبقاو ديما معا. ديما معا. مثلا. سي عزيز مثلا، ياك سي عزيز المكناسي اللي هو ممثل وصديق ديالكم وعنده شي مشروع جميل ان شاء الله غياخذكم من الحلقة ديال الفرجة الى حلقة فرجه بالطريقة المكناسيه، ياك؟ طبعا. طبعا. شنو المشروع؟ مساء الخير، اهلا بك. مساء الخير ونهار كبير هذا، ولي الشرف العظيم كفنان مبتدئ ومبلي بالثنائي الخيط ومخيط، يعني هذه بليه بليه، الله لا يعفو عليا منكم لانكم انتم بليتوني بالفكاهه. احسن بليه هي الفكاهه. الا كانت موفره راه الواحد يبقى في صحته. طبعا، انا استقيت الفكاهة من ثنائي الثقه، رغم ان صغر السن ديالي، يلاه عندي 40 2 دراهم. نعم. يلا باقي صغير، ياك باقي صغير؟ لا، حنا يلا طالعين في 29. اي. انا عندي دابا 1000 ريال. العلاقة اللي كتجمعني مع الثنائي الثقار هو انهم اولا احنا، انا ولد العلوه، رغم انا في مكناس وكنعمل في مكناس وكنشتغل في السياحة والتنشيط. غير بين قوسين سمحتي، هما من مواليد في منطقة مزاب، الا انهما من رحامنا، ياك؟ لا، غادي نصحح. لا. ربما. عزيز كاين في راس العين. انا في راس العين. نعم. بن حمد راس العين، سيدي حجاج، هو ولد راس العين. نعم، انتم. احنا باش نصحح، الوالد رحالي من زاوية سيدي رحال حوز مراكش. الوالدة شلحه من تيديلي قدام دمنات. ولكن خلقت وتزادت في قلعه سراغنه. وحنا زدنا في قرية صغيرة وجميلة جدا، وما ننساش هاد الناس لان ترعرعنا انا وعبد الهادي تما. طفولة. وهي سيدي حجاج ولاد مراح. قرينا الابتدائي في سيدي حجاج والثانوي في مدينة بن حمد، وما ننساوش هذيك المنطقه. ربما هي عطاتكم الفضل ديال وكان حب الكلمه، ياك؟ المدن كان من الانطلاقة ديال بن حمد، علاش شاركنا مع سطات وبن حمد اقليم سطات. وكنبقاو ديما عندنا سيدي حجاج وبن حمد. ديما السي عتيق. ما كنساوش الخير ديالهم. والطفوله ما عمرك تنساها، عندك جوج، طفولة ومراهقه. ما تجيش معكم تكونوا معقولين في الحقيقه. لا. سمحوا لي. لا مزبوط. ياك الجمهور الكريم، ياك؟ لا. تيكونوا معقولين، ما كنحسوش لا، ما كذبتيش فيها، انا ما كنبغي ندير معقول. ما كنتيش معايا. عتيق راه ما معقولين ما والو، سولني عليهم انا. انا اللي عارف اللي فين هو المعقول. فكروا في شي نكتة اللي كتضحك، هذه فرصة باش نستمتعوا بالفكاهه ديالهم. هذه واحد الراجل وواحد المراة جالسين في الدار. ديالهم هما، ديالهم هما. ديالهم هما. هما في حقيقة انا حافظ سكيتشاتهم، انا مبلي. انا مبلي، انا راه اش بيني وبينكم اودي تجيبوني انا من مكناس على بليتي، كون قطعتوها كنت قطعت انا. اش بيني؟ انا عاود لكم نكتة انا بهذه المناسبة. هذه مراة وراجل جالسين في الدار كيتفرجوا في جهة من القنوات، يا تركيا يا بوركينا فاسو، ما عندنا كاسا. المراة شوية خوافه، سمعت شي تقرقيب، قالت له الراجل كاين تقرقيب في الدروج. قال لها واحد شنو غادي يكون؟ كاع الشفاره، قعد بيهم. واخ تقرقيب وصل، طلع للدروج، قالت له الراجل راه ويلي شنو غيكونوا كاع، زعما هو صحيح. فاش طلعوا الشفاره، كل واحد قد السداري يديه مكتوبة فيها كل نفس ذائقة الموت. وقفوا على الراجل، رسموا له دويره، قالوا له تفوتها غتشوف اليوم عزرائيل. المراة ربطوها مع كرسي، داو ما خلاو في الدار غير ليك وانت تهضر والحيط يدوي. هو بدا يضحك، يا ودي سرقوا لك الدار وكتضحك. قال لها الشفاره كوانب عشان كانت المرات وانا كنخرج على الدائرة والله ما شافوني. يا ودي الدائره، قول لي فين الماكينة تاع الصابون. اذا نبقاو دائما. نعم، تفضل. ال projet لازم. بغيت اتفاق مسبق طبعا مع الحاج عبد الهادي والحاج التوامي اللي هما خوتي وعزاز عليا بزاف، هو انهم الانطلاقة ديالهم اللي كانت من الحلقة غادي نعاودوا ان شاء الله باذن الله، غادي يديروا سيدي ولا فيلم ولا، المهم غادي يديروه، نخليوها مفاجاة شويه. غادي يديروا الحلقة في الهديم عندنا في مكناس، لان تاع الهديم ولات فيه ساحة. فيه وساحه راه تاريخيه. معروفة معلومه. وان شاء الله غادي يديروا فيها واحد، نديروا برنامج مجموعي ان شاء الله، ولي الشرف العظيم جدا جدا باش نكون مع تويسانتر ديال الفكاهه. ان شاء الله. الله يحفظهم. نعم. الله يبارك. نمشيو لواحد بناء شامخ ديال الفكاهه.